السلام عليكم، مرحبا بكم مع سفيرة الوصفات المغربيه الشعبيه التقليديه نادره عبد المغيث. الناس اللي كيبداو كيعانيو من مشكل ديال جفاف الحلق، الكحه، انفلونزا، السعال وعندهم مشكل حتى في التنفس ديالهم، كنصحوكم بهذه الوصفه اللي كتقوي المناعه واللي جد رائعه. غتحتاجي ليا ليشوه وحده، غادي تاخدي منها تقريبا واحد 4 المعالق اللي غادي يكونوا كبارين، ملعقه صغيره من العسل اللي غادي يكون حر، وكذلك ربع ملعقه من الزنجبيل او سكينجبير، كاس شباري اولا رباعي كيف تنقولوا حنا بالعاميه المغربيه. خوي عليه الماء طيب، خلي هذا الخليط تيطلق مزيان واكيد كتغطيه، ومن بعد حبيبتي كتشربيه في الليل وما تخرجيش نهائيا للبرد وما كتشربيش من وراه الماء. بالصحه والراحه والى اللقاء، والله يشافي الجميع.